ازيكم؟ انا اسمي روبير. من 10 سنين قريت جملة بتقول لو بتشتغل حاجة بتحبها انت مش هتشتغل يوم في حياتك تاني. في البرنامج ده انا بستضيف ناس بيحبوا شغلهم بجد وبتكلم معاهم عشان اعرف ازاي يخلوا اكل العيش ما يبقاش مر. عامل ايه؟ الحمد لله. شفت على الانستجرام بتاعك، اوكي شفتك طاير تمام. وبتعمل حاجات نفسي اعملها بقالي كتير قوي، بس احتمال عشان طولي، ولا ده مش حقيقي؟ يعني نص نص صح يعني ممكن وممكن لا. اه واحتمال عشان انا ما بتمرنش كويس. ده كده كده. لا بس انا ابتديت اتمرن بجد. شفتك اه مم. احكي لي ابتديت ازاي. اوكي. انا بدأت تقريبا من 11 سنة. من وانا صغير دايما الشخص اللي بيطلع يتشعبط على حاجة، لو حاجة ضاعت، كورة طلعت مش عارف فين، وانا صغير الحاجات دي دايما كانت سبحان الله. ممكن مع الوقت اكتشفت ان هي كانت حاجة في جين عندي من وانا صغير. انا بحب الهواية دي من وانا صغير. كبرت بقيت اختار لعب شوية، جربت كذا لعبة ما حبيتش الموضوع لحد ما شفت الكاليستانكس في مرة عجبتني جدا. بعد كده شفتها مرة في مصر هنا، حبيت الموضوع، رحت اجرب. عجبتني، كملت. ما بقيتش ان انا حد بيتمرن عادي، لا انا دخلت فريق. مع الوقت بدأت اتمرن اكتر، مسكت حركات، حبيت الموضوع اكتر، بقيت اصعب. دخلت التيم، بدأت اتمرن. بدأت اسيست. بعد ما بدأت اسيست دخلت اول بطولة وانا صغير، كانت سنة 2016. بطولة كانت بطولة سكيلز جمهورية، كانت يعني. بطولة جمهورية. احنا اللعبة، بص اللعبة ما كانت مفهومة غلط جدا في مصر، ان هي متماركتة غلط. هي الناس بالنسبة لهم انتوا شوية شباب صغيرين بيتنطط وبيلعب، مش فاهمين ان هي لعبة ممكن بتبقى من احسن اللعب بعد كده دلوقتي اللي احنا قدرنا نوصل له، من احسن الالعاب اللي بتبقى مؤثرة لجسمك. مم. ليه؟ لان هي بتتكلم مع النيرف سيستم بعنف قوي، فالنيرف سيستم بتاعك بيبقى في حته تانية خالص بسبب اللعبه دي. اللعبه اصلا عايز اوضح اللعبه برضو، اللعبه اسمها كاليستانكس. ليه كاليستانكس؟ هي كاليستانكس عشان هي اصلا كانت زمان تمارين الجيش الاغريقي. اوكي. كان هي كالوث وثينكس دول كانوا زي اله عندهم زمان، كان اله جمال واله قوه، فلما دمجوا الاسمين مع بعض يا فطلعت ان هي سلام عليك، كاليستانكس. حلوة دي. فانا بقى دخلت بطوله 2016 زي ما قلت لك، بطوله جمهوريه. احنا عندنا بدانا طبعا نستراجل في زمان، ان احنا مش عارفين نوصل للناس، مش عارفين نطلع العالم. كنا شباب صغير معناش اي صلاحيات نقدر نتحرك بيها. لحد ما وصلنا ان احنا بقى عندنا سبونسر وقدرنا نطلع بيها للعالم بره. دخلت 2016 كنت واخد مركز ثالث، دي كانت فري ستايل. وفي مننا حد طلع اول وطلعنا خدنا مراكز بره عالم يعني. بره. خدنا مراكز. اوكي. احنا السنه اللي فاتت واخدين اول كذا، اول وتاني وتالت يعني. انا شفت الحوار ده. اكتسحنا ايوه. العالم بره في اللعبه. طيب دلوقتي بقى كلمني عن النيرفس سيستم. ماشي. انا بشوف دايما الناس لما بتيجي تتمرن بيتعاملوا مع جسمهم ان انا راح اتمرن عضلات وبس. انت جسمك دلوقتي عشان يعمل اي خطوه او يعمل اي حركه او يعمل اي اكشن هو النيرف سيستم اللي بيحركه. فانا لما اكون بتمرن انا بستهلكه جامد قوي. ما باخدش بالي ان انا بعد ما اخلص الجيم او اخلص التمرين انا هروح اكمل يومي، هروح اشتغل، مم. هروح عندي حاجتي، هروح اسوق العربيه. سواقه العربيه دي نيرف سيستم، ان مم. انا وانا مركز في العربيه، وانا بكتب وانا قاعد على اللابتوب او انا بعمل اي حاجه، كل ده نيرف سيستم شغال. فالناس ما بتاخدش بالها من الحاجات دي. فاللي بيحصل ان هم بيوصلوا للبيك بتاعهم. هم بالنسبه لهم انا اتمرن في الجيم، راح مم. اتمرن وصل للبيك جامد قوي و... واستخدم نيرف سيستم جامد. مره واحده حصل مش زي شات داون، بس النيرف سيستم بيجي في حته اللي هو انا مش قادر، انت بتريحنيش، مم. كمل من غيري. فانت تخيل شخص مكمل من غير نيرف سيستم والنيرف سيستم بتاعه مش في احسن حاجه، مم. فهو هيبقى عنده ايرور في كل حاجه في حياته. واصابات هيلاقوا تحصل شغل، بقى. اصابات كده كده. هو لو ما اتصابش هو كده كده هيلاقي نفسه دايما مش في احسن مود، مم. هيلاقي نفسه دايما الفانكشن بتاعه مش احسن حاجه بره الجيم بقى. يعني لو مش سيبك من الجيم هو كده كده هيتصاب يعني مع الوقت. هيلاقي نفسه شغله مش احسن حاجه، هيلاقي نفسه مش مركز، دايما عايز ينام. هيقع في كل حتة. اهم حاجه برضو نقطه مهمه جدا الناس بتهملها هي الاسترتشز والموبيليتي. الحاجات دي مم. مهمه جدا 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 جدا. مم. انت ممكن تبقى عضله بس عباره عن عضله متحجره، مم. مش فليكسبل كفايه ان انت تتحرك وتبدا تعمل حركات، وتبدا سيبك من الحركات عشان في ناس مش عايزه تعمل حركات، مش هتبقى عارف تستفاد بالقوه دي. هتبقى اخرك بتبوش حاجه او بتبول حاجه،
وبرضو الاصابات بتحصل من الحاجات دي. لو فضل يزود في التمرين طبعا ما عملتش ريست كويس وعارف امتى يعمل ريكفري ان هو بيبقى محتاج يهدى دلوقتي. طبعا ده هو ممكن ما ياخدش باله هو امتى بيطلب منه. في ناس خد بالك بتبقى تعبانه مش فاهمه هي تعبانه ليه، هو بيبقى فعلا تعبان من ان هو جسمه محتاج يريح تمرين. رايح تمرين اسبوع مثلا كده خلاص لا ريح هو. في ناس بتعمل ايه لو ما اكلتش مثلا او بوظت في اكل يوم خلاص كده؟ حته البرفكشن دي برضو بتبقى بتوقع ناس كتيره وهي تريكي شويه. تعالوا نخرج من الحته دي ان حد فاهم هو بيعمل ايه ومظبط دنيته، بس حصل له حاجه في حياته خلته دلوقتي مش عارف يتمرن كويس. لان احنا مش عايشين نتمرن، احنا عايشين عندنا حاجات كتير قوي محتاجين نعملها. فلو الناس مفكره ان انت تفضل دايما ماشي على التراك، لا هو انت مش هتفضل ماشي على التراك خالص على طول. مش ان هو انت مش قادر، بس هي غصب عنك هيحصل حاجات هتوقعك. فلما تقع منك كمل عادي بالراحه وامشي عادي جدا. وقعت ميل خلاص اتبسطت كلت واتبسطت منها تمام. اللي بعده. طب انت بتاكل ايه؟ بحاول بس انضف اكلي. بمعنى ايه انضف؟ ان انا ما اكلش حاجات فيها مواد حافظه كتيره، ما احاولش اكل من بره كتير. ادخل هي القصه برضو قصه انتيكس. سكر طبعا بحاول اقلله. يعني لو كنتش وقفته المفروض شويه سكر الابيض بالذات. ده احسن حاجه، ده احسن حل المفروض نعمله. يعني الناس كلها المفروض تعمله ان السكر ده يكون. انت عارف ان انا اكتشفت ان في اكل كتير قوي في سكر ابيض واحنا مش عارفين؟ دي حقيقه. كاتشب بقى وكل الحاجات الصوصات وكل الحاجات في توابل فيها سكر. دي حقيقه. هو لو انت مش شخص اكستريم في حته ف enjoy life عادي وتبقى عارف ان هو مش احسن حاجه، بس انت لو حبيت ان انت تبسط نفسك بيه اعمله. فاهم. فدي حته تبقى مهمه جدا الناس لازم توصل لها، ان انت enjoy life وتبقى عارف الصح من الغلط. بس اهم حاجه عشان لما تعمل الغلط تبقى عارف انه غلط، ما بتبقاش عامله وانت مش فاهم. طيب دلوقتي لو واحد عايز يبتدي وهو عمره ما اتمرن كاليستانكس يعمل ايه؟ اوكي. الكاليستانكس هي لعبه سهله جدا ان هي ملهاش equipment كتيره. هي محتاج عقله. العقله تقريبا اسهل عقله ممكن تتجاب العقله تحط في الباب ما بين الباب. متوازي. في متوازيات بتتعمل بتبقى صغيره بتتحط. وارض عشان تعمل بوش ابس وباقي الحاجات اللي على الارض. لو حد عنده باك جراوند تمرين ممكن يبدا يتمرن في البيت على الحاجات دي. يتمرن يمسك البيز اللي هي البول ابس والبوش ابس والدبس. اوكي. لو مش قادر يجيب الحاجات دي، انا بقول لك انا كنت جات فتره ممكن الكرسي ده بحط كرسيين جنب بعض بيبقى هو الدبس بتاعي. بوش ابس. اقول لك كان عندي في البيت وانا صغير برضو، فدايما عندي ولا في البيت بقى ريكومند ان هو لازم يكون مع حد فاهم الاول عشان ما يتصابش، ما يعملش حاجه غلط ويتصاب منها. نبدا نفسنا احنا داخلين في موضوع تاهيل وبنعالج نفسنا اصلا من الاصابه اللي جت. ده زي اللي حصل لي بس ماشي. فمحتاجين ان احنا نبقى مع حد في الاول خالص. يعني في السريع قوي كده، ايه الحلو في شغلك وايه اللي مش حلو في شغلك؟ مبسوط ان انا بكوتش. انا لما بصحى الصبح من النوم انا مش في حته ان انا ايه ده انا صاحي من النوم ومتضايق ورايح الشغل. لا خالص. انا بصحى من النوم يلا يا احمد انت في ناس مستنياك عايز تغير حياتها عشان تبقى احسن، وانت هتبقى سبب من بعد ربنا ان تساعدهم في الحته دي. الاقي نفسي صاحي انا رايح الشغل مبسوط وبصحى من بدري قبل الشغل بساعتين بحضر اكل. ده كل يوم كله ده كل يوم. واو. ما عدا الاجازه طبعا بقى. كل يوم اوكي. اونلاين برضو ساعات يوم الاجازه ساعات ببقى مركز ساعات في الاونلاين لو عندي حاجات بتعمل اونلاين كوتشنج. ويا بخته اللي بجد قدر يوصل لحته ان هو بيشتغل حاجه بيحبها. اعملوا له فولو على انستغرام يا جماعه. جامد. هحط لكم هنا واعملوا لي فولو انا كمان. ايه ما تقولوا هم اكيد عملوا لك. ايه اكيد عملوا لك على انستغرام. من عندي مش لازم. انا ما بقيتش اثق في لا هيعملوا لك. ماشي اوكي. انا عايز اشكرك حبيبي. ثانك يو سو ماتش.